يرد نزار الرشدان بتسديده ولكن سهله في ايد الحارس، اللي بعدها بكره شومه قويه من علي علوان ولكن جنب المرمى. الماتش بقى رايح جاي وكوريا تروح بكره عن طريق يونج اللي بيحطها فوق العارضه. هدف التعادل بيقرب لكوريا بعد ضغط كبير وكره تانية خطيره من يونج وبتروح برضه فوق المرمى. يزيد ابو ليلى يشيل كره تانية خطيره وبعدها تشيلها دفاعات الاردن، وكوريا في حاله هيجان دلوقتي. بس الاردن كانت هتخطف هدف بعد تسديده قويه من فادي عوض بتيجي فوق العارضه. كوريا كان ردها قاسي بعد تسديده من لاعب الوسط بارك يونج ويغلط فيها يزن العرب وبتدخل في شباك الاردن، وبتتعادل كوريا في الدقائق الاخيره مع الاردن. هدف كان ممكن الاردن ما تستقبلهوش لو كان في شويه تركيز بس من يزن، بس كوريا ما تستكفاش بكده. بتروح بكره اخطر بتوقع قلوب الجماهير الاردنيه ولكن تخرج بسلام وبتيجي جنب القائم الشمال بسنتيمترات علشان يصفر الحكم بانتهاء المباراه بالتعادل 2-2 في مباراه ممتعه بين الاردن وكوريا الجنوبيه. لايك واستناني في ملخص